عمرك سألت نفسك هو إبليس كان بيعمل إيه وسط الملائكة لما ربنا أمرهم بالسجود؟ وليه ربنا أمره بالسجود لآدم مع إنه مش ملاك؟ تعالوا نعرف الحكاية الحقيقية من القرآن والسنة، يلا بينا. قبل ما سيدنا آدم يتخلق الأرض كان ساكنها الجن وأفسدوا فيها، وفي وسط الفساد ده كان في جني واحد عابد ومجتهد، تخيل هو إبليس. طيب إيه الدليل إنه جني مش ملاك؟ القرآن حسمها في سورة الكهف، ربنا بيقول بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. وحتى المادة اللي اتخلق منها الملائكة غير المادة اللي اتخلق منها الجن. النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: خلقت الملائكة من نور وخلق الجان من مارج من نار. طيب السؤال هنا، ليه إبليس كان مع الملائكة؟ بسبب اجتهاده في العبادة ربنا رفعه لمكانة عالية وبقى موجود مع الملائكة في السماء وبيخاطب معاهم. فلما جه أمر السجود كان الكلام موجه للمجموعة اللي هو جزء منها. ربنا قال في سورة الأعراف بسم الله الرحمن الرحيم: قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. كلمة أمرتك كانت بتأكد إن التكليف كان واصل له مباشرة زيه زي الملائكة. ليه ربنا كان سايبه مع الملائكة ويتعبد رغم إنه كان عارف إن هو هيعمل كده؟ لأن ربنا بيقول إن الله عليم بذات الصدور، ربنا يعرف كل اللي في صدورنا وكل اللي إحنا بنفكر فيه. ربنا كان عارف تماما الكبر اللي مستخبي جوه قلب ابليس، بس ربنا بحكمته سابه لحد ما يجي وقت الاختبار الحقيقي عشان تظهر الحقيقه قدام الكل. اول ما صدر الامر الالهي بالسجود ظهرت حقيقه ابليس اللي كان مخبيها ورا ستار العباده. ربنا قال في اللحظه دي بسم الله الرحمن الرحيم: فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. ولما ربنا سأله عن السبب وهو يعلم كل شيء رد بتكبر وقال: قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. هنا انكشف المستور واتضح إن العبادة مش بس حركات، دي خضوع وتسليم لله. إبليس خسر كل حاجة بسبب ذرة كبر، والنبي صلى الله عليه وسلم حذرنا بمنتهى القوة وقال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. لو عجبتك القصة واستفدت منها ما تنساش اللايك والشير عشان الكل يستفيد. صلي على النبي في الكومنتات. سلام.